السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عسلامة الناس الكل. أول حاجة نحب نقول لكم مبروك، مبروك علينا الناس الكل، مبروك علينا وعليكم الكل النصر اللي حققناه. مبروك للتوانسة الأحرار، مبروك لشعبنا الغالي، مبروك على الشعوب العربية الكل، لخاطر النصر اللي حققناه احنا التوانسة ما حققوش حتى شعب عربي، والحمد لله وبشهادة الناس الكل زادة اللي حققناه في مدة قصيرة ما حققوش حتى حد، وان شاء الله ان شاء الله نشوفوه عند الشعوب الاخرين. على خاطر فما إرادة شعب كامل، إرادة الشباب متاع تونس، واللي ان شاء الله توا تنتقل للشعوب الاخرى الكل. ان شاء الله ارادتنا احنا نلقاو عند الشعوب الاخرى الكل. توا الحكام العرب الكل راهم خايفين على بلايصهم اكيد، مادام خوهم وصاحبهم في السرقة والخطفة خلعوه التوانسة. اي خلعوه، كانوا معايشنا الناس الكل في رعب في خوف، تبدا خايف وتسكت في روحك وحدك، ما تقولش كذا، ما تمشيش تصلي في الجوامع، ما تعملش كذا، حتى على الفيسبوك باش تعمل page j'aime تبدا خايف. والله بالحق البنات متدينين منعوا من هالنظام ولا غير متدينين. تي الحكاية نتاع الطرابلسية الكل معروفة من غير ما نزيد نعاودها لكم، اكيد الناس الكل تعرفوها. سرقوا الديار، نهبوا الاعراض نتاع الناس، خطفوا وعملوا اللي حبوا عليه ولا واحد كلمهم، وهو بيدو الدكتاتور كان كيفهم. احنا كنا من غير ما نشعر نعيطوا بن علي بن علي، وهو هذا الكل قالك بكل حزم. désolé راهو ما سمعتكمش، ما في باليش، غلطوني. انا رئيس دولة اما غلطوني، خلينا نزيد معكم شوية، اما راهم غلطوني. يا رسول الله رئيس دولة ما لاباش رئيس دولة كي غلطوا. خلينا نعيطوا بن علي في اي حاجة. كي مرة نعقل عليها في التلفزة صبت المطر في وقت نتاع جفاف، الناس اللي في الاخبار عدا باش تقول نشكر سيادة الرئيس على طرف المطر اللي هبطت. نحب نوضح زاد شوية حكايات اخرى. برشا تو على الفيسبوك نشوف الكومنتارات نتاعهم خايفين برشا، عندكم الحق راهو وضع يخوف، اما فماش عليه، على خاطر ال source نتاع الخوف الكبير نتاع التوانسة مشى على روحه. مانيش نحلمو راهو بالرسمي، راهو بن علي دار خلى كمشة نتاع السريق وقطعية ينهبوا يخطفوا يعملوا في عملية زرق، في بالو باش نحصلوا ونعيطولو بجاه ربي اجا كيما ذليتنا قبل زيد ذنا. لا يا بابا، السريق نتاعك نقطعوا لهم ايديهم كيما باش نقطعوها لك ان شاء الله، انت ونسابك بالطبيعة كالطرابلسيه الجبانيه. واللي خايف من فرنسا ولا امريكا باش تدخل علينا، نقولك حاجة برك، طمن روحك، رانا شعب والحمد لله لا يقهر، ما نحبوهمش. وعلى فكرة ما نحبوهمش يزيدوا يغلطوا معانا، راه الحمد لله وبكل فخر احنا معروف علينا من قبل متحضرين ومتفهمين وقارين وواعين، ومعروف علينا زادة رجولية وما عادش خايفين. صحيح احنا تجرأنا على نظام بن علي البوليسي باش هي الدول الكل، راه قال لك نظام قوي برشا ومن اصعب المستحيلات انه يطيح، والبوليس هو اللي يحكم، ومازال بن علي ما عندك ما شفت. يا بن علي ريتو ويكيليكس اللي سرب معلومات على امريكا، احنا باش نعملوا لك ويكيليكس في تونس باش نفتحوك انت وعصابة السراق يا سفاح. ما تنساش انه ربي في الوجود، يا اخي في بالك بالسهل العباد اللي سرقتها ونهبتها واللي تعديت على عرضها باش يتعدالك، اللي علقته واللي حطيته في المفرق واللي قتلته وغيره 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 وغيره. ما تقوليش خايف من عذاب القبر، مشيت باش تموت في السعودية باش تسلكها، عاد تخدم في مخك حتى في الشيء هذا. وقتها اسمعني ما نفكركش، وقتها عيط للبوليسية وقول لهم بكل حزم، تخبى بيهم وقول لهم بكل حزم منعوني. وعلى ذكر البوليسية يا جماعة نحب نوضحوا برشا حاجات. راهو البوليس خويا وخوك وولدي وعمي وخالي وصاحبي وبابا وعمي وغيره، راهم عبيد كيفنا وما نستغربش راهم ناقمين على الوضع اكثر منا، اما راهم يخافوا يطبقوا في التعليمات، راهم بشر كيفنا كيفنا كيفهم، فيهم برشا رجال احرار وبرشا رجال راهم، وعلى هذاك ما لازمناش نعاديهم ولا نحقدوا عليهم. صحيح فما ناس غالطين كيفهم مش مشكل، غالطين منهم مش مشكل، اما راهم مش الكل، ما نجزموش. وبربي نقول لك قائد الثورة اللي عامل لي روحه محرر الشعوب العربية، يا ولدي. جاي باش تزين صورة بن علي عنا ولا كيفاه؟ وما تقوليش خفت على الشعب التونسي واللغة هذيك نتاعك. واحنا عاد توا عاد لازم نسمعوه كلامك عاد يا صاحب الثورة العربية، لازم نسمعوه. ها بربي قد عندك في الحكم أكثر من 40 سنة، يا ريت عايش بابا خير لك، خلا تهيج الشعب متاعك عليك ويتفكرك. ما كاينش تو انا بعثولك كيف ما قالوا جماعة على الفيسبوك شوية شباب قبل وقت حظر التجوال يطيحوك ويرجعوا. تي هو الطاغية الجبار بن علي قعد 23 سنة طيحناه في 23 يوم، وانت ما تجيش في قوت. وزيد راهو ما تدخلش الشعب الليبي جبان ولا خواف، اما راهو يستنالك فيها كيف ما احنا قبل. يقولك الشعب التونسي جبان وخواف، لكن ça y est انتهى المشوار يا بابا، مشوار الخوف تنحى. وانت وامثالك كيف حسني مبارك وبوتفليقة وغيرهم راهو جايكم ال tournée، راهو شعوبكم ما همش اغبياء باش تستغفلوهم وتعديوها عليهم، اما جاتهمش الفرصة بالحق. و الخادم الحرمين يا خادم الحرمين الشريفين وليد خالد من الحراميين والقطعيين، يعني ننصحك باش تحضر مبيت كامل، على خاطر باش تجيك الرؤساء العرب الكل تبات عندك، يظهر لي على قريب. وبربي قبل ما نقول لكم في الامان، راني ما نسيتكش راهو يا سامي الفهري القفاف والكذاب. قبل بليلة كنت تبندر وتقفف وبعد قلبت الفيستا. قالوا المرة الاولى انت تخدم في شركة كاكتوس، وبعدها قلت لي انت شريك، ومرة عندك اسهم، وكل مرة حكاية. تيتي سارق من سراق الشعب، رانا خالطين لك. وانت قلت الطرابلسي شريكك، يعني اعترفت. بالك انت ما في بالكش اللي هو جايب الفلوس هذيك من عند الشعب. اكيد جابها بعرق جبينه. يا خواف يا كذاب يا منافق، قبل بليلة تمجد في القرارات، وبعد غدوه انا نحب الحرية لتونس وفرحان لتونس من صدري عاد و وكبشت. بكشت غادي و وحالة الزيونه بلا نفاق. واهم انا من اللي هردوا البلاد. وبرهان بسيس الخواف، وينك يا بابا؟ مش كنت نهار ثلاث تدافع في الجزيرة وقال شنو على خاطرني تونسي حر ومستقل وما نمثلش حتى حد؟ والله ما نحاكموكم يا اللي هردتونا ونفقتونا وهردتوا البلاد. في بالكم هاربين؟ ما عندكم وين هاربين، راهو خالتين عليكم، والتوانسه في كل بلاصة يطلعوا لكم كل عبيبل. والله ما نعذبوكم، ما نطلعوا لكم في الحلم وفي الحقيقة. وبربي تحية كبيرة كبيرة برشا كل واحد عاون في هالثوره اللي قالوا عليها ثورة الياسمين، لكن انا نحب نسميها ثورة الكرامة، ثورة الاحرار. نتوجه بالشكر لكل عون امن، كل واحد ساهم في اي حاجة، كل واحد شريف، كافة الجنود متاعنا، للجيش، للجان الشعبية، للطبة، للممرضين، للي تجندوا باش يعاونون، للجان الشعبية، كل واحد كتب كلمة في الفيسبوك، اي واحد عاون يعطيه الصحة باش وصلنا للحرية يرحم والديه، راهو من غير ما يركب حتى حد على الحدث، لا هاو فلان عمل ولا هاو فلان عمل. هذه ثورة من الشعب، من نحن، من ولاد تونس، من شعبها، احنا اللي عملنا واحنا اللي وصلنا. باش ما تجيش تقول لك امريكا احنا حررناكم، ولا فرنسا احنا حررناكم، ولا معادين توانسة احنا حررناكم. ما حاجتنا بحد، راه احنا حاجتنا بواحد يحكمنا من اختيارنا احنا. وكل جماعة راهو تاع تجمع ما تقولوش راهو نسيناكم، راهو اما بشوية بشوية، راهو ما عناش برشا، راهو من استقلينا مرتين احنا، عام 56 في 2011، ومازال باش نحاسبوكم يا اللي سرقتوا العباد الكل. هاي السلام على احرار تونس، على رجالها، والبقية عندي معكم حسين. في الامان يا جماعة.